بلكي بيصيروا يشوفونا بني ادمين. بكره بنرجع على بيوتنا. ممكن تكون انت البطل برمضان هالسنه. حكي لك بعد غياب عن الدراما السوريه الليث حجه راجع، بس ما كان يلعب، محضر نص عمره اكثر من 20 سنه. انا ابن هذا الشارع، انا ابن شوارع، انا ابن الحياه اليوميه المغبره الوسخه الفقيره. مسلسل البطل مأخوذ فكرته من مسرحيه زياره الملكه اللي قدمها الكاتب الراحل ممدوح عدوان في الثمانينات. ومن الواضح من برومو المسلسل ان النص الادبي ظاهر جدا. المسلسل واجه جميع انواع العراقيل، من تاجيلات بسبب الرقابه لمشاكل إنتاج بعد سقوط النظام، لحد ما إجت حكومة الإنقاذ وقدمت تسهيلات للتصوير. بس مو كل إشي مشي كمان بسلاسة. فرح بسيسو بعد ما صورت 15 أوردر قررت إنها ما بدها تنزل على سوريا لأنه الوضع مخيف، فعادوا التصوير مع هيما إسماعيل. مع دخول المعارضة المسلحة على ضيعة بريف اللاذقية تحت سيطرة النظام، الأهالي بيضطروا إنهم يتركوا بيوتهم وينزحوا على ضيعة قريبة. مدير المدرسة هناك بيقترح يحولها لمركز إيواء مؤقت، بس التوتر بيزيد مع النازحين وأهل الضيعة وسط اتهامات بالتعاطف مع المعارضة. حريق مفاجئ بالمدرسة بيسبب شلل المدير وبيلاقي حاله قدام تحديات أكبر، خصوصاً مع بنته يلي بتتورط بعلاقة مع عسكري، فبنجبروا يجوزوها لشخص سمعته سيئة. ما بين السياسة والنزوح والصراعات الإنسانية، المسلسل رح يقدم شكل تاني للحرب بعيداً عن المعارك التقليدية أو الواقعية اللي كانت تصير على أرض الواقع.